سقسيتهم قلت لهم شاكم باغي ندير لكم العشاء، قالوا لي غير ساندويتشات خفاف بزاف. قلت لهم غادي نخبطكم بواحد الساندويتش معمر بالروز، طنزوا عليا وعطاوني بالظهر. بصح كي ذاقوا البنه ندموا شتا قالوا لي. ساندويتش البوريتو المكسيكي اللي دار حاله في التيك توك، هذا وين جات نوبتي وجربته وذقته وندمت لي ما كليتوش في وقته. حاجة الاولى تبدا لي بها هي الخبز اللي ديري فيه، اللي تخدمي به هذا البوريتو، اللي فيه 3 كيسان فرينه، زوج مغارف كبار لحظه، مغرف صغيرة خميره تاع الكاطو، ومغرف صغيرة تاع السكر، ومغرف صغيرة تاع الملح، وثلاث مغارف كبار تاع الزيت. تبسي فرينتك غاية الغاية مع صويلحتها وتلميها لي بالماء يكون شوية دافي. تلمي عجينتك، تدلكيها غاية الغاية حتى اللي ترطبيها، وتحطيها في زلافتها وتخليها تريح نص ساعة. الماء تدي لك واحد الكاس معمر حتى الكاس وربع. المهم العجينة تاعك ما تطلقيهاش بزاف باش من بعد ما تغبنكش. كي تفوت عليها نص ساعة تاع راحة، تروحي لها تقيسيها فوق ال potager، تقسميها على اربعة وتبيزيهم كرات، تخليهم يريحوا ربع ساعه. من بعد تبداي تحلي بالوحده. ديري الفرينة فوق ال potager وحلي العجينة تاعك، وتكوني دايرة الطاجين تاعك يحمى، والعجينه تاعك تحليها على حسب الطاجين، ديريها كبيرة قد ما تنجمي، على نار مطلوقه ولا قاويه كما راني كاتبت لكم. حطي الخبز تاعك وخط على خطره قلبية باش ما تحمريهش بزاف، وكي طيبيه حطيه في سربيته باش من بعد ما يبسلكش بالهواء، غطيه غاية الغاية ما يوصلهش الهواء. هنا كي جيت نعمرهم، درت الحية الاولى الكريمة تاع الجبن اللي درت فيها 3 كيسان تاع حليب، مغرف ونص مايزينا، نص مغرف فرينه، مغرف كبيرة مارغرين والفرماج. درت كلش بارد في بارد وطيبتهم في النار حتى اللي تقالت. درت الروز اللي يجي فيه نص كاس روز بسماتي، كاس ونص ماء، الملح والحرور ورشه قرفه. المهم دوك نحط لكم كل شيء تحت الفيديو. واللحم مطحون، درت حبه بصل كبيرة مرحيه، اللحم مطحون قد 50,000، الملح والحرور هذا مكان. ودرت السلطة طوماطيش، ديك الكريمة اللي خدمتها والفرماج، وتبلعي وتزيري وما تخافيش من الخبز ناجح مليار في المية. ديريه كيما هكا في الكاعات وتزيري كيما نقولوا حنا في الجناب، تبلعيه غاية الغاية باش البوريتو تاعك يجيك ملموم ما يجيكش مفركت. من بعد تبغي تحمريهم في الكوشة هكا خط على خطره قلبيهم، ولا ديري كيما درت انا غير في المقله وقلبيهم غاية الغاية، ما تخليهمش نقولوا حنا ينحرقوا. هذا هو البوريتو كي قال لك بنتو بنه، بنتو بنه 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 بزاف. لا غادي يحقروه، يقول لك الساندويتش بالروز ما كاش منها، بصح جربيه ومن بعد حكمي سيليمه تاع الحيط. شوفي كي ذاقوه يا اختي. انا زدت معاه بطاطا مقلية، هي ما يجيش فيه بطاطا بصح عشقنا في البطاطا.